السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. أنا سماح عياد ودي قناتي لتعليم فن الكروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض شنطة جميلة جدا بطريقة سهلة وبسيطة، إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. سهلة جدا بالنسبة للناس المبتدئين. هنشتغلها كلها بغرزة الحشو. هشتغلها بخيط المكرمية المصري، تقدروا تشتغلوها بأي نوع خيط متوفر عندكم بنفس الطريقة، وتقدروا كمان تتحكموا في المقاسات، تكبروا أو تصغروا حسب المقاسات اللي انتوا عايزينها. الشنطة واسعة جدا بالرغم من المقاسات الصغيرة. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهارده يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رايكم ايه في الشنطه، وبتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه اول مره بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناه، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. ويلا بينا على طول نروح على الشرح ونشوف هنشتغل ازاي. انا هشتغل بخيط مكرميه مصري سمك 3 مللي. هشتغله بإبرة رقم 5 مليمتر. تقدروا تشتغلوا بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، وتشتغلوا بنفس الطريقة اللي أنا هشتغل بيها معاكم النهاردة. وتقدروا كمان تتحكموا في المقاسات، تكبروا أو تصغروا حسب المقاسات اللي انتوا عايزينها. هبدأ بسم الله. بسيب حوالي 25 سنتي من الخيط كده، وبعمل عقدة البداية وهشتغل 20 سلسلة، وهنشوف مقاسهم كام سنتي. ال20 سلسلة مقاسهم 22 سنتي بالظبط. لو حابين تكبروا المقاس بتزودوا عدد السلاسل، ولو حابين تصغروا المقاس بتقللوا عدد السلاسل. بعد ال20 سلسلة برتفع كمان سلسلة، وبحسبها ارتفاع لغرز الحشو اللي انا هشتغلها، وبسيب السلسلة الارتفاع وبرجع على ال20 سلسلة اللي قبلها واشتغل 20 غرزة حشو في حلقة ظهر السلسلة. بسيب حرف الفي اللي هو وش السلسلة، وبقلب كده سلسلة البداية، وبشتغل اول سطر غرز حشو في الحلقة اللي في الخلف. نخلي بالنا معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع اللي هي رقم 21، وبدخل في اللي قبلها في حلقة ظهر السلسلة، بخلي الحلقة فوق الإبرة وحرف الفي تحت الإبرة بالشكل ده كده، وبسحب الخيط. أصبح معايا حلقتين على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع من الحلقتين. دي طريقة غرزة الحشو. بكرر بنفس الطريقة على كل السلاسل، بشتغل في كل سلسلة غرزة حشو واحدة في حلقة ظهر السلسلة لحد ما اوصل لآخر سلسلة عند خيط البداية. وصلت اخر سلسلة عند خيط البداية، هشتغل فيها اخر غرزة حشو وهنضف معايا خيط البداية. بدخل في الحلقة الاخيرة، بسحب الخيط. اصبح معايا حلقتين على الابرة. قبل ما اقفل غرزة الحشو الاخيرة بعدي طرف الخيط ناحية الخلف اللي هو خيط البداية، وبقفل عليه غرزة الحشو الاخيرة. كده انا اشتغلت اول سطر 20 غرزة حشو في حلقة ظهر السلسلة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين، وده شكل سلسلة البداية اللي انا اشتغلت عليها. بعد كده بعدي طرف الخيط بتاع البداية ناحية الامام مرة تانية، وبرتفع سلسلة اللي هي سلسلة الارتفاع بتاعة السطر التاني، وبلف الشغل وهبدأ اشتغل السطر التاني، وباخد معايا طرف الخيط بتاع البداية بشتغل عليه السطر التاني عشان انضفه واثبته، وبشتغل في كل غرزة غرزة واحدة من غير اي تناقص او تزايد على ال20 غرزة، وبشتغل في الغرزة كلها تحت الحلقتين يعني تحت حرف الفي. نخلي بالنا معايا لفة على الابرة، بفوت السلسلة الارتفاع وبدخل في اللي قبلها هنا كده في الغرزة كلها تحت الحلقتين يعني تحت حرف الفي، وباخد معايا طرف الخيط بتاع البداية وبسحب الخيط، وبشتغل اول غرزة حشو في السطر التاني. بعد كده بكرر بنفس الطريقة في كل الغرز، بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل لاخر السطر التاني.
كده انا اشتغلت سطرين من غرز الحشو على ال20 سلسلة اللي انا بدأت بيهم. بسحب طرف الخيط بتاع البداية عشان اظبطه تحت الغرز، وبقص الجزء الزيادة. بعد كده برتفع سلسلة وبلف الشغل، وهبدأ اشتغل السطر الثالث. بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة تحت الحلقتين لحد ما اوصل لاخر السطر. برتفع سلسلة وبلف الشغل وببدأ السطر الرابع، وبشتغل رايح جاي وبرتفع بعدد من السطور لحد ما اوصل للمقاس المناسب، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات مع بعض كام سنتي. انا كده اشتغلت 16 سطر من غرز الحشو على ال20 سلسلة اللي انا بدأت بيهم لحد ما وصلت لمقاس 16 سنتي في ارتفاع الجزء اللي انا اشتغلته. بقى الشكل زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا. هنشوف المقاسات مع بعض بالمزورة. مقاس الارتفاع 16 سنتي بالظبط. لو حابين تزودوا المقاس بتزودوا عدد السطور. ومقاس العرض زي ما شفنا قبل كده في البداية 22 سنتي. بعد كده هثبت الخيط، مش هقصه عشان هقفل بيه، بسحبه كده من الحلقة اللي على الإبرة، وهشتغل الجزء التاني من الشنطة بنفس الخطوات وبنفس الطريقة، ونرجع نكمل مع بعض. انا كده اشتغلت الجزء التاني من الشنطة بنفس الخطوات وبنفس الطريقة زي ما اتفقنا. اصبح عندي الجزئين زي بعض بالظبط زي ما انتم شايفين. بعد كده بخلي الجزئين دول على جنب، وهبدأ اشتغل الجزء التالت من الشنطة. الجزء التالت هيكون عبارة عن الجوانب والقاعدة، هشتغلهم قطعة واحدة. بجيب طرف الخيط وبعمل عقدة البداية، وهشتغل 6 سلاسل زائد سلسلة ارتفاع، يعني العرض بتاع الجزء التالت هيكون 6 غرز. بشتغل 1 2 3 4 5 6، وبعد كده بزود سلسلة وبحسبها ارتفاع، وبفوت السلسلة الارتفاع وبرجع على ال6 سلاسل، وبشتغل 6 غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها الجزء الأول. معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع وبدخل في اللي قبلها في حلقة ظهر السلسلة. بخلي الحلقة فوق الإبرة وحرف الفي تحت الإبرة بالشكل ده كده، وبسحب وبشتغل أول غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5. الغرزة رقم 6 بشتغلها وبنضف خيط البداية برضو بنفس الطريقة، بعديه ناحية الخلف وبقفل عليه الغرزة الأخيرة. كده أنا اشتغلت أول سطر 6 غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة. بعد كده بعدي طرف الخيط ناحية الأمام مرة تانية، وبرتفع سلسلة بقفل عليه سلسلة الارتفاع بتاعة السطر التاني، وبلف الشغل وهبدأ اشتغل السطر التاني في كل غرزة غرزة واحدة. والشغل كله بعد كده هيكون تحت الحلقتين، يعني في الغرزة كلها تحت حرف الفي. وهاخد معايا طرف الخيط بتاع البداية عشان انضفه واثبته. معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع وبدخل في أول غرزة في الغرزة كلها تحت الحلقتين، يعني تحت حرف الفي. ومعايا طرف الخيط بتاع البداية وبسحب الخيط وبشتغل أول غرزة حشو في السطر التاني. بعد كده بكمل 2 3 4 5 6. كده انا اشتغلت سطرين من غرز الحشو على ال6 سلاسل اللي انا بدأت بيهم. بكرر بنفس الطريقة، برتفع سلسلة وبلف الشغل وهبدأ اشتغل السطر الثالث. بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة لحد ما اوصل لاخر السطر، برتفع سلسلة وبلف الشغل وببدأ السطر الرابع وهكذا، وبشتغل رايح جاي وبرتفع بالشغل بتاعي بعدد من السطور لحد ما اوصل للعدد المناسب للسطور اللي انا عايزاها، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات كام سنتي. انا كده اشتغلت 52 سطر من غرز الحشو على ال6 غرز. بقى الشكل زي ما انتم شايفين. هقول لكم المقاسات كام سنتي. مقاس العرض 7 سنتي بالظبط، ومقاس الطول طبعا العبرة في الجزء ده بعدد السطور مش بالمقاسات، بس برضه هقول لكم المقاس كام سنتي. مقاس الطول 56 سنتي. تمام. انا اشتغلت 52 سطر. بسيب طرف الخيط مش بقصه عشان بعد كده هحتاجه في ان انا هشتغل بيه الايد بتاعه الشنطه. بثبته بس كده عشان ما يفكش مني، وهبدا اقفل ال3 اجزاء مع بعض.
بجيب اي جزء من الجزئين الكبار، بسيب طرف الخيط ده خالص وهبدأ اقفل الجزء ده مع الجزء ده بالخيط ده. هقفل بغرزة منزلقة، هقفل طبعا على الظهر، وبعد كده هقلب الشغل. ده وش الشغل بتاعي اللي هو فيه السطور الزوجية 2 4 6 8 10 12 14 16. ده وش الشغل. هقلب كده وهبدأ اشبك بغرز منزلقة، وهنا في الجزء ده بسيب الجنب اللي فيه الخيط وهبدأ اشبك بالجنب التاني برضو. ده وش الشغل. هقلب كده على الظهر كده وهشبك بغرز منزلقة، وبعد كده هنقلب الشنطة. بعد ما نخلص تقفيل بدخل هنا في اول غرزة تحت حرف الفي مع اول غرزة هنا برضو، وبسحب الحلقة دي وبعد كده بشبك كل سطرين مع بعض بغرزة منزلقة. دي طريقة غرزة المنزلقة. معايا حلقة على الإبرة، بدخل في الغرزة مع الغرزة المقابلة ليها وبسحب الخيط، وبعد كده بسحبه من الحلقة اللي على الإبرة. بكرر بقى كل سطرين قصاد بعض لحد ما أقفل الجزئين مع بعض. هيبقى الشكل كده. هكمل بنفس الطريقة وبلف على الجنب التاني والتالت لحد ما اوصل هنا عند اخر غرزتين مع بعض. خلاص كده وصلت اخر سطرين وشبكتهم مع بعض. بقى الشكل زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا. بعد كده بسيب الخيط، مش هقصه دلوقتي، بقص الخيوط بعد ما بخلص تقفيل عشان لو احتجت خيوط. بعد كده بجيب الجزء الثالث وهبدأ اشبك برضو بنفس الطريقة اللي شبكت بيها اول جزئين او الجزء الاول مع الجزء بتاع الجوانب. بحط كده وبشبك بغرز منزلقة طبعا على الظهر زي ما اتفقنا، ده ظهر الشغل بتاعي. بشبك بنفس الطريقة لحد ما اوصل اخر سطرين هنا. خلاص كده شبكت الجنب الثالث. بقى الشكل زي ما انتم شايفين. بعد كده هقص الخيوط اللي انا شبكت بيها وهنضف الخيط الزيادة بإبرة التنظيف. بعد ما نضفت الخيط الزيادة هقلب الشنطة. طبعا سبت الطرف بتاع الخيط ده اللي هو بتاع الجزء الثالث ده كده عشان هنشتغل بيه ايد الشنطة. ده شكل الشنطة بعد ما قلبتها. بعد كده هجيب الإبرة وهبدأ أشتغل ايد الشنطة
بنفس الخيط اللي احنا سبناه ده كده. انا عندي هنا 6 غرز، هشتغل الايد على 4 بس. بسحب كده الخيط وبعدي بيه على اول غرزة، برتفع سلسلة وبشتغل في كل غرزة غرزة. 1 2 3 4، دول ال4 غرز اللي في المنتصف. سبت الغرزة اللي انا شبكت فيها هنا والغرزة اللي انا شبكت فيها في الجنب التاني، وبكمل بقى بنفس الطريقة، برتفع سلسلة وبلف الشغل وبشتغل في كل غرزة غرزة. هيبقى عرض الايد 4 غرز، برتفع بعدد من السطور لحد ما اوصل للمقاس المناسب لطول ايد الشنطة، وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر ونشوف المقاسات كام سنتي. انا كده اشتغلت 36 سطر من غرز الحشو على ال6 غرز. عايزه اقول لكم بس ان انا عملت تعديل بسيط، اشتغلت على ال6 غرز كلهم لان لقيت ال4 غرز الايد هتبقى رفيعه. تمام، يبقى انا ارتفعت على ال6 غرز كلهم 36 سطر من غرز الحشو. هقول لكم مقاسهم كام سنتي. مقاس الطول 38 سنتي بالظبط. لو حابين تطولوا الايد بتزودوا عدد السطور. ومقاس العرض زي ما شفنا قبل كده 7 سنتي. بعد كده هثبت الخيط وهلضمه في ابرة التنظيف وهقفل الايد في الجنب التاني. هيبقى الشكل كده. عايزه اقول لكم لو حابين تسيبوا الايد مفروده كده مفيش مشكله، شكلها حلو جدا. لو حابين تضموها بالخيط بنفس طرف الخيط ده بتقفلوها كده بإبرة التنظيف. هوريكم برضو ازاي هتقفلوا الايد بتاعت الشنطه. لو انتوا حابين تقفلوها من هنا كده كل سطرين قصاد بعض. انا كده قفلت ايد الشنطه. طبعا المفروض نسيب مسافه خيط كافيه عشان تكفي للاخر هنا، وهننضف الخيط الزياده وهنركب القفل ده زي ما قلت لكم، هنخيطه بخيط نفس اللون. بكده نكون خلصنا الشنطه بتاعتنا وخلصنا حلقه النهارده. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رايكم ايه في الشنطه، وبتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه ما اشتركتوش في القناه اشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.